يقول ليش الحسين سموه ابا عبد الله؟ الحسين ليش يكنونه بأبي عبد الله؟ اي، يقول ليش يسمونه هيك؟ وهذا السؤال حارت به العلماء. اي والله، وسالني اصلا رادود، هو واصل بالمعرفة واصلا يقول انا ما اعرفه. قلت له انا عمي عندي استاذ ويدرسني وشيخ ومعروف، الليل ارد لك الجواب. قال عمي والله صاحب وقت اذا ترد هذا الجواب. بس الحكي بيناتنا يكون هذا ما يطلع الجواب. لا شيخ، بس اذا وصل قلنا وصل لي شيخي. جيد، بي 99 سر، هذا البحث شخصيا انا عملته، بي 99 سر، وحده من عتر راح اعطيك. الحسين ما عنده واحد اسمه عبد الله الرضيع. عبد الله الرضيع مو عبد الله، اسمه الحقيقة علي الاصغر، معاكس اليا علي، علي الاكبر. علي الاكبر. وزين ليش يقولوا ابي عبد الله؟ مثل ما سال الاخ الجواب. مريم العذراء وين جابت عيسى؟ قعدت جوا النخلة، وين النخلة؟ يقولون بكربلاء. واضح؟ فمن جاء جبرائيل فارسلنا اليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا، قال يا مريم انت قاعدة جوا النخلة بهذا المكان راح ينذبح الحسين بن علي. سولف لها على الحسين، ظلت تبكي. ماشي؟ ماشي وياك. شال دموع من مريم لين بكت على ابو عبد الله وعلى سيد الشهداء، خلاها بحلقها، نزلت الدموع اختلطت بيمن؟ اختلطت بعيسى وخلقت عيسى سلام الله عليه. فتنكه عيسى بيمن؟ بالدموع الباكين على الحسين. فمن رجعت القومها قالوا لي يا اخت هارون ما كان ابوك امرأ سوء وما كانت امك بغي لقد جئت شيئا فريا. قال الله قال صوم صوم الكلام لا تحكين، واضح؟ فاشارت الي هنا. اي نبي يسالونه يقولوا له انت منو؟ يقول لهم اني رسول الله اليكم. بس عيسى ايش قال؟ قال اني عبد الله والحسين ابو عبد الله. اللهم صل على محمد. هنا السالفة بيها باطن وبيها كلام ثقيل ما تستلهم الارواح. هاي السولفه الى هيك بهالتدريج، لان عيسى اختلط خلقته وتنكه وتطعم بدموع الباكين على سيد الشهداء، فكني بابي عبد الله بمعنات الحسين ابو لكل عبد صالح. صدقت والله، يعني هذا كلام صدق كان يعني حسه. حجي وبخدمتكم، اي سؤال اي سؤال. والله انا يعني قاعد اتابع بالدرس، انا هم اصلا يعني قاعد القى روايات، ما تعرف بمجالس الشورى احنا نلقى روايات. من قد ما صرت بالدرس مالتك والله وفقني، هسه صرت راوي ويعني وصلت مجالسنا بالكوت. هي سفرة آل محمد، اخذ هي الروايات مو مالاتنا، مالات آل محمد. آخر.